يعني اي مكان نحصل. هذا الجمهور مش اليمني فقط، الجمهور الجزائري، الجمهور اليمني والجزائري، الجمهور. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.